تألم الكلمات حتى استعطفت قيم المحاكر في ربيع أحمر، وتأملت في أوجه كانت لنا همم، ولكن قد رأينا ما جرى في ثورة عظمى أرادوا هدها، فتقدم الشرف الغيور محررا. لم يخش من غجر الرصاص وحقده، لم يقبل الذل المقيت على الورى، فاستجمع الأبطال من كل القرى، عباس جعفر فاضل، حتى رأى من كل واد حجة، قد آمنوا بالنصر حين النصر جاء مؤزرا. واستنهضوا عزم الشباب بقوة الإيمان في رهب عظيم أنورا، فإذا بهم صف كموج دائر، قد حطم الأعداء والمتجبرا. فتلألأ الشهداء كالنجم الذي خط الفضاء طهارة وتصدرا. يا من على نهج الشهيد مقاما، انظر بعين الانتصار مظفرا، كيف الإباك إلى المنايا أصبحوا حمم الشهامة غيرة وتفجرا. من ذا يقدم نفسه ببسالة ستراه في كفن الفداء مكبرا. الله أكبر ثم يسلم بعدها، والجسم حتما لن تراه مدبرا. هيا انتفض فالأرض يخرج غيرة، بركانها سحق الأعادي وقيصرا. هيا انتفض فالأرض تطلق صرخة، والأرض عرضك واللئيم تبخترا. اطلق لهيم الموت وارجع زمرة، جاءت في الأرض شيئا جوهرا. فدفاعك الشرف المقدس قاله، ودفاعك الشرف العظيم الأكبر، وجهادك الأولى، وسيفك حازم، وثباتك الموجود فيك معسكرا. ولو استطعت بأن تبيد جنودهم فافعل، فهذا الحق أصلا محورا. وإذا تربعت الشهادة فارسا، دمك اللهيب يزيد عرشا كافرا.